الناس تيخرجوا لك في الفيديوهات يتكلموا معاك على المطيشه والبصله، ما بقاوش يتكلموا معاك على المحروقات، كيتكلموا معاك على المحروقات وكيتكلموا معاك على المطيشه والبصله وخيزو والبطاطا الى اخره. ملي تشوف هذا الشيء هذا خاصك تنتبه. تتجاهل المجتمع، تتجاهل الفقراء والمساكين، تتجاهل حتى الاشخاص الذين عندهم اجور وكذا ولاو تيشكيو. شوف هذا تيواش غير السي عبد العزيز العماري اللي في الاول طلع باللي هو ناجح، لا هو لا السي دريس الازمي، ثم بعد ذلك رسب، وهذا هو اللي خلاه ما يبغيش يعاود يرجع للانتخابات. جنب الدولة خسارة ثمنها 4 المليار ديال الدرهم ونص، 4 المليار ديال الدرهم ونص. كان عندهم طوبيسات ما تمكنش تدخل، غير تدخل. دابا عندهم طوبيسات ينافسون ديال اوروبا. تي بغى ينافس على مقعد رئيس حكومة كما كان الى اخره. هذا بالنسبة الي يعني شيء اولا بعد انتهى. ما غنقولش شي حاجة على المستقبل، ولكن كلشي داك الشيء اللي ممكن زعما نكون وصلت ليه الحمد لله قد مر. ولكن كنتكلم كمواطن، كإنسان كيتحمل مسؤولية سياسية في البلاد ديالو وكينظر للمستقبل. هاد الشيء صعيب، صعيب بزاف. ماشي حنايا كنلعبوا هنايا. الحكم.